أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الزبنون عن فازير في في قطش وكو أنفقو ميم زينون من تون زبرياتي يازيري تي بكر زبربا طيبا تازيرتي طيباتي ميم زبر الإمام كاف زبر کا سين زبر با سب قاسب طبش ميم تم قاسب تم وا زبر با ميم زير ميم ميم وميم ميم زبر الإمام ما وميم ما ألف زبر خا أخ را زبر جيم رج أخرج نون زبر الإثنا أخرجنا لام زبر لا قبش ميمكم لكم. If jazam and shad are coming together, we will left this jazam word and join this qaf with mim. Qafish mim kum lakum. Mim there mi nun zabalam nal minal ali zabara ar dwazir di ardi minal ardi wa zabarba lam zabar alif la wala tayyib zabar ta ya zabar mim yam تايم ميم زبر ما تيمم ميم بشوا مو تيمموا